والمناسبة هي الحفل الختامي ديال الدوري الرمضاني، النسخة الاولى اللي نظموا المركز التربوي راموق لجميع التلاميذ والتلميذات اللي كيقراو عندهم في المركز. الحمد لله الدوري كان ناجح بامتياز، جرات فيه ازيد من 20 مقابله وشارك فيه اكثر من 15 فريق، والحمد لله الاجواء كانت رائعه. كنشكر اللي حضروا معنا اليوم في النهائي. حنا على ابواب ان شاء الله البداية ديال المقابلة النهائية اللي كنتمناو ان شاء الله تدوز في اجواء مزيانه كما دازوا المقابلات الاخرين. وهذا الشيء كامل نظمناه باش الوليدات ان شاء الله نحاولوا نوجدوهم الامتحانات، لان كما كنقولوا ديما الجسم، العقل السليم في الجسم السليم. الصراحة الاجواء كانت ممتعه، الاجواء كانت زوينة الصراحه، وبما في ذلك ان هذا الجو كيخلي التلاميذ ولا حتى الطلبه، حيت كاينين حتى الناس اللي زعما كيجيو المركز التربوي راموق من غير انهم بحال الناس ديال bac libre بحال انا حاليا، حيت انا من الطلبة ديال اللي كيقراو في الجامعة، وجيت انني نكمل في المركز التربوي راموق، بما في ذلك الناس عنده واحد السمعة حسنه واطر التربوية اللي هي الصراحة مميزه، حيت قريت بزاف عند بزاف ديال المراكز وعند بزاف ديال الاساتذة، ولكن الصراحة الاجواء اللي كاينه في هذا المركز ما كايناش في مراكز اخرين. المهم كنبغي نشكر جميع الاطر التربوية والناس اللي ساهموا كاملين في الانجاح ديال هذه النسخة من هذا الدوري الرمضاني، وشكرا لكم انتم. الله اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنبغي نشكر السيد الراموق على التنظيم ديال هذا الدوري بصفتي قائد فريق اولمبيك شابار الفائز بهذه النسخة الاولى من دوري الراموق. كنبغي نشكر الراموق على التنظيم الجيد، وكنبغي نشكر الزملاء ديالي استاذ السيد شابار على المرافقة ديالو طيلة هذا الدوري، وشكرا. الصراحة الدوري كان زوين وشاركنا فيه في جميع الأعضاء اللي كيقراو عند ال centre ديال الراموق، ودار لنا التظاهرة هذه في ال terrain هذا، ودوري زوين نقي وصلنا فيه حتى ال finale. كانت مشاركة 13 فريق وكل فريق بوحدو، وصافي حتى طلعوا جوج لل finale، والتنظيم في محله زوين وصافي، وما حلفناش لحد في ضربات الجزاء، وهذه هي كره.